السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون مرتاحين. فيديو اليوم detail، مثل ما تشوفون هاي الحلوة وسخة. شوف شلون راح نشوفكم مراحل ال detail مالتها. شوفوا وضعيتها يرثى لها. نشوفكم خطوة بخطوة في التطورات. السيارة على وضعيتها من جبتها من ال auction، شوف شلون يعني يحتاج لها شغل. الصفحة الثانية مثل ما تشوفون شباب، هذا الدهن طبعا اللي كان نازل من البي ام، هاي الطقعة مال الدهن، فالظاهر الماكينة كانت رايحة. بس على العموم هاي السيارة وهاي حالتها مثل ما تشوفون قدامكم. هاي راح نسوي لها full detail اليوم ان شاء الله، راح ناخذكم ويانا نشوفكم التفاصيل والمواد اللي راح نستخدمها. خليكم ويانا. وأول مرحلة نبدي بيها أكيد، إذا ما عندك من هاي المكناسة جيب لك وحدة، هاي تشفط وتدفع هواء من هنا، يعني مكناسة و blower بنفس الوقت. فنبلش بال vacuum. هسه اخوان نجيب drill، واكو هاي الفرشة هيجي صفرة وشكلها بال drill، لكم واحدة فيكم، وهي carpet cleaner تاخذه ترشه على يسموها ال mats دوسات، ترشنا عليها هيجي، يعني لا تبللها ولا هذا، هذا هو يشتغل شي وتعوض، خليه يشتغل شوي، تجي عليه بالفرشة. والنتيجة قبال عينكم. هسه نجي على الدواخل. ذني السود الاصفاح شكو شغلة بيها جلد بيها هاي الامور. عندي فرشة زين مال detail، تقدرون تاخذوها من الامازون، من تيمو، من اي مكان تلقوهن. وعندي هذا بطل فارغ لقيته بالجراج، حطيت بيه Simple Green ومي. فهذا ال Simple Green بس ترشه هيجي زين، كلش حلو degreaser. زين تجيب الفرشة كل شي ما عليه، سيارتك شنو تطلع تلمع. شوف تمسحه، شوف شلون يطلع بابا، تفرج شوف شلون. وبالمناسبة ركز وياي شوية، ذني الاصفاح زين، وذني الاصفاح من تنظفهن راح يطلع عندك جمالية خرافية للسيارة. هاي الاصفاح اللي هنا اكثر الناس ما تنظفها بابا، شوف ايش قد مبينة ما مغسولة نهائيا. هاي الاصفاح اللي هنا واللي جوا الباب والاصفاح مال الباب، فذني اركز عليهم بالتنظيف. شوف الفرق اخوان، شوف شلون طلع عندك اسود سواد الليل. شوفه، ما اعرف الانارة شوية ما مبينة. okay، شوف شلون تحفة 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 تحفة. طبعا اكيد الدشبول كذلك نفس العملية. شوف شلون الدشبول، خل اسوي لكم عليه zoom، شلون اجرب، شوف شلون كله مترب. شوف صديقي، من اقول لك نظف هنا مو تبربق من عندي، لا لا لا، هسه اشوفك بعينك شلون. بابا صديقي، تفتح الباب من هنا وهيك عندك شي، ومن تفتح الباب وهيك عندك شي ثاني. يعني شوف الشوفة عندك تختلف. شوف هاي وين شوفتها، وشوف هاي فتحة الباب شلون شوفتها. هاي هنا أنا نظف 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 اخويا، نظف حبيبي. هسه اخوان وصلنا للجامة الامامية، والجامة الامامية عندنا هذا الفسفوس بنهاية الفيديو، هو وفسفوس ثاني اقول لكم منين جبتهن، فراح اشوفكم هذا شلون يشتغل. هذا شنو اخوان؟ قلبه هيجي تخليه، شوف وين ينزل، ينزل للاخير. فيا اما ترش الجامة مالتك او ترشها للاسفنجة نفسها، حسب انت بكيفك. وهاي اخوان خلصنا الداخل، بس ما راح تشوفوه الا بنهاية الفيديو. استخدمنا للداخل ال carpet cleaner للدواسات، استخدمنا ال Simple Green all purpose microfiber الخاولي، واستخدمنا هذا الموضوع مال الجامة الامامية. هسه للخارج عندنا التايرات وال body الخارجي، فهسه راح نشوفكم ايش راح نستخدم. خليكم. ومثل ما تشوفون اخوان شوفت عينكم، طبعا صلى على محمد وآل محمد، ما يحسد المال الا اصحابه. شوف شلون هاي الغسلة الخارجية، بقت عندنا بس التايرات وال wheel. بس اخوان ال wheel تاخذ هذا لازم عندك منه، ماكو ما عندك، ضروري لازم لازم لازم. شوف استاذي هذا يطلع لك الدنيا وما بيها من ال wheel. ترش هيك على ال wheel زين استاذي وتعوفه 5 دقايق، باع صار بنفسجي. شوف شلون يطلع على ال wheel باع. ولا طخيته ولا تقربته ولا أبد. شوف يعني لوز لوز اللوز. وهذا اخوان انا ما استغني عنه، دائما عندي موجود، هم كل شي ما تسوي له بس ترشه تاير مدار التاير، خلاص انتهى، لا شاي ولا ماي. لا اخوان، هاي اللمعة مال السيارة. وهاي خلصت مثل ما تشوفون قدامكم اخوان. شوفت عينكم. اتمنى اشوفكم هاي الصفحة. هسه وقت الداخل. بسم الله. تفضل تفضل اتفرج. السيارة صارت full يا شباب، full ال full. طبعا السيارة اخوان معروضة للبيع، سعرها $6800 غير قابلة للنقاش. السيارة اخوان clean title، الدعامية الامامية مبدلة، عليها 120,000 ماشية، ومشتغل بيها ABS و traction control. هذا بدلت ال hub bearing مالتها لان كان ال hub bearing مالتها تعبان، فبدلته. اشتغلن عندي هاي الاضوية، فما اعرف، سويتها على السكانر طلع لي انه ال sensor مال ال speed sensor ما بي communication، ما بي اتصال، فما اعرف شنو اللي صار. فهاي للي ياخذها هو يستفسر بيها، يعني يتفئتر بيها. ما غير ذلك تدفئة تبريد كله شغال، السيارة مثل اللوزة، ما عندك يعني بيها اي مشاكل بالنسبة للصدر، suspension، كل شي شغال بيها، كل شي شغال، تدفئة، كوشنات، remote start، loaded. السيارة 2LT. فاللي يريدها اخوان سعرها 6800 غير قابلة للنقاش، ما بيها اي عملة، قفل 6800. السيارة 2016 شيفي امبالا 2LT. وايضا نشوفكم الماكينة مالتها جدا نظيفة. طبعا الماكينة انا ما لاعب بيها، هي جتي هيجي. ماكينتها بهالوضعية هاي اللي تشوفوها، سيارة جديدة جديدة، بيها بس الدعامية القدام مبدلة. اللي مهتم يتواصل وياي بالتعليقات او يشوف على ال social media او شيء. ولا هنا أنا اخوان نكون وصلنا لنهاية الفيديو مال اليوم. الدعفوسة مال الجامع اخذتها من تيمو، والمسدس مال الوغف همين من تيمو، اللي يريد ياخذهم. ولا تنسون الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. وكان وياكم براء ميشيغان، ونشوفكم فيديو ثاني ان شاء الله تعالى. السلام عليكم.